الحمد لله، كنا حنا ضروري خصنا ننتصروا ونتسناو المقابلة ديال النادي القنيطري وداد فاس. فكما كتشوف الدراري تقاتلوا، كنا كنتمناو باش تكون نتيجة التعادل ولا خسارة النادي القنيطري باش ما نلعبوش مقابله السد، وكنتمناو ان شاء الله نكونوا في مقابله السد في نهارنا ونفوزوا ان شاء الله، والموسم المقبل ان شاء الله نبداو مزيان وما نطيحوش في نفس ال situation ديال هذا العام. ما كاين حتى شي سبب، فكما كتعرف الكره بعض المرات ما كتنصفكش. كنا كنكونوا مزيانين بزاف ديال les matchs وما كيساعدناش الحظ. كنتمناو ان شاء الله نpréparerيو مزيان العام الجاي ونحققوا نتائج ايجابية ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيل بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.